واش انت صعلوك، مدمن، وعربيد، متخلف، ما قاريش وما كتفهم حتى زفته، ورغم ذلك في حسابك من حقك تاخذ احسن خدمة. اذا فالخدمه المناسبة ليك هي تكون فنان. كاين بزاف تيحسب لهم واش المرض النفسي والتخلف الذهني موهبة، ديك اللعيبة ديال عشت صغري كامل وانا تنصحاب اللي عندي تخلف ومشكلة صدقات عندي موهبة. لا، عندك تخلف، عندك تخلف ومصايب كحلة. وهذوك الاطفال الدراري الصغار اللي كانوا كيتنمروا عليك وكيضحكوا عليك راه كان عندهم الحق، وبالعكس كانوا مقصرين، ما ضحكوش عليك بما يكفي باش تفهم راسك وتمشي تشنق راسك ولا تلاح من شي جايحه وتهنينا منك. السؤال هو علاش كيبقاو يعاونوا هاد الكائنات باش يطلعوا وياخذوا بلاصة الفنانين الحقيقيين اللي تيكونوا تيحاربوهم؟ كنتسنى الاجوبة ديالكم في التعليقات. احسن جواب غنحط ليه خبز وبراد. شاركوا في القناة، هي عاد بدات.